مرحبا بكم معايا انا الشيف خديجة جكون في حصتكم بنة اللمة. ما تحلاش بنة اللمة غير بالاطباق التقليدية الجزائرية اللي راح نقدمها لكم. في نفس الموعد على نفس القناة، دمتم بخير، سلام.